السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم رجعت لكم فيديو جديد. اليوم جايب لكم طريقة تحصلون الصندوق السحري، اللي هو هذا الصندوق البنفسجي بيومين فقط. طبعا اذا اتبعت هذين الخطوات الثلاثة راح تحصله شيء اكيد. طبعا مو بس انا اللي سويت هذين الثلاث طرق، لا، اني وبعد ولد ومنهم مصطفى جيم اوفر. طبعا سويت هذين الخطوات وحصلت الصندوق السحري. طبعا سويت مقطع قبل شوية وشلون حصله، وقاعد اهجم. سويت الخطوات وهجمت وطلع لي الصندوق السحري، ولكن طلع البرنامج مال التصوير ما قاعد يصور، ضجت والله هواية. المهم طبعا اليوم راح اسوي لكم الطرق، بس ما راح اهجم، لا، راح بس اشرح لكم الطريقة شلون يعني. طبعا الطريقة الاولى لازم عليك انه تخلي مواضيع الصناديق فارغة، او مكانات الصناديق. هذن الاربع مكانات لازم تخليهن فارغات، ما بيهن ولا صندوق، او تخليه فد مكان صندوق واحد حتى من تريد تهجم حتى يطلع لك الصندوق السحري. طبعا نروح للطريقة الثانية. الطريقة الثانية او النقطة الثانية حتى تجيب صندوق، انه عليك الفلوس او الكوينز. كون ما تخلي عندك ولا كوينز 24 ساعة تكون مصفر، يعني اي شي يريد تطوير طوره. بسم الله، خلينا نشوف هذا اوكي، هذا مطور. يعني ما تخلي عندك فلوس ابد، اي شي تلقاه يريد تطوير طوره رأسة حتى ما يبقى عندك فلوس. نروح للنقطة الثالثة، وهي انه ما تثبت على تشكيلة واحدة من تريد تهجم. من تريد تهجم ما تثبت على تشكيلة واحدة، وانه تسوي ثلاث تشكيلات، كل ساعة تهجم بوحدة. وطبعا اذا سويت هذين الخطوات الثلاثة راح ان شاء الله تجيب الصندوق السحري. طبعا قلت لكم الطريقة مو بس انا مسويها، وانما ولد وياي ايضا سووها، ومصطفى جيم اوفر، وبعد ولد غيرهم. طبعا اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والفافورت والسبسكرايب. مع السلامة.